قبل سنتين كان بابا ديمر بأيام صعبة، وعموما هي كانت أيام صعبة على العالم كله بسبب جائحة كورونا، وإحنا شخصيا كعائلة كنا نمر بأيام صعبة جدا، وكنا نحاول نوصل لبابا أو هو يوصل لنا، ولكن الله ما كتب لنا. وأتمنى حقيقة أنه بابا يكون موجود على مود يشوف تطوري باللعب وتفوقي بالدراسة. بابا وصاني على هواية أشياء، أهمها أنه ألتزم بصلاتي، أنه أدير بالي على عائلتي، وأنه أرفع اسم العراق وأبين العراق بأجمل صورة. همين أحب أشكر العراقيين من كل قلبي على وقفتهم ويانا، وطبعا اخواننا العرب بالمجمل. الله مودع بالله ابو هيئه، مودع بالله، مودع بالله ابو هيئه، مودع بالله. البيت كله وياك ان شاء الله، البيت كله وياك ان شاء الله ابو هيئه. يا بابا يا بابا يا بابا، عشت مظلوم ومتت مظلوم والله.